بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إذا نواصل معكم في هذه السلسلة، سلسلة تمارين sur les machines électriques، واليوم إن شاء الله مع التمرين الثاني sur la machine asynchrone. في هذا التمرين إخواني عندنا موتور asynchrone triphasé tétrapolaire، donc عطاني le nombre de paires de pôles alimenté par un réseau 380, donc à la tension U. La résistance du stator mesurée entre deux fils est égale, entre deux fils de phase est égale à 0,9. Donc لازم بعدا ما ننساش نقسم على 2 عاد راهي mesurée entre deux fils de phase. الآن en fonctionnement à vide, le moteur absorbe un courant de 9,1 ampères, une puissance de 420 watts. إذا هذه أول حاجة à vide. إذا الكورون هذا est consommé à vide. Donc I0 est égal à 9,1 ampères. Deuxièmement, la puissance absorbée à vide. Ou c'est une puissance active. L'unité est en watts. Donc la puissance absorbée à vide qui est égale à 420 watts. كذلك أعطاني la résistance حكينا عليها nombre de paires de pôles et la tension. الآن يقول لي déterminer les pertes fer au stator et les pertes fer mécaniques en les supposant égales. إذا نعتبرهم متساويين. إذا أعطاني معلومة بلي البيرت فير au stator تساوي البيرت ميكانيك. عفوا هنا عندي غلطة. إذا منين ننطلق إخواني الكرام؟ ننطلق من المفهوم الآتي. عندي لا بيسانس أبسوربي أفيد ماذا تساوي؟ تساوي لا بيسانس يعني لي بيرت فار ستاتور، ما نقولوش أفيد على نفسهم، زائد لي بيرت ميكانيك زائد لي بيرت جول ستاتور افيد. حنا نديرو افيد. لي بيرت جول يختلفوا على حسب لو كورون. لو كورون افيد لو كورون شارج ماهوش لو ميم، دونك يختلفوا. دوطر بار على بالي بلي لي دو هادو لا بيسانس يعني البيرت فيروستاتور البيرت ميكانيك سون تيغول، دونك نقدر وحده نعوضها بالاخرى. اذا نقدر نكتب بلي لا بيسانس ابسوربي افيد تساوي 2 فوا بيرت فيروستاتور زائد بيرت جول وستاتور افيد، لأن البيرت ميكانيك تساوي البيرت فير. دونك شغل عندي 2 فوا البيرت فيروستاتور، أو نكتب 2 بيرت ميكانيك. مباشرة من هنا إخواني نقدر نخرج البيرت فيروستاتور اللي تساوي لا بيسانس أبسوربي افيد moins le perte joule stator à vide sur 2. وهذه القيمة نفسها هي البيرت ميكانيك لأنهم إخواني متساويين. صح. الآن إخواني الكرام هذه سيتين دوني 420 عطاوها لي خلاص فريتها، مي هذه لازم يدفو لا كالكولي. ما عنديش طبعا انا نعرف واش تساوي البيرت جول. حنا على بالنا بلي البيرت جول ستاتور افيد ولا ماشي افيد، يعني لا لوا نفسها تساوي 3 ار سور 2. ما تنساوش بلي قالوا لي لا ريزيستانس elle est mesurée entre deux fils de phase, donc c'est على 2 fois I0 au carré. هذا سيتين دوني. نعلو الأصفر ما يبانش مليح، نديرو نوبر كولور، نديرو هذه سيتين دوني. لا ريزيستانس سيتين دوني، donc je peux calculer les pertes joules au stator à vide. Et je la remplace هنايا
ونلقى لو ريزولتا تاعي، نلقى لي بيرت فير ستاتور اللي هو نفسها لا فالور تاع لي بيرت فير بيرت ميكانيك عفوا. اذا الى هنا نكون جاوبت على السؤال الاول. الان نروح نشوفوا السؤال الثاني. السؤال الثاني الان راه يقول لي اون شارج نومينال. دونك خرجنا من لو فونكسيونمون ا فيد ورحنا الفونكسيونمون اون شارج. يقول لي بلي لا بيسونس اوتيل سيغ لاغو دو روتور اي دو 4 كيلو وات. اذا هنا عطاني معلومه جديده، عطاني لا بيسونس اوتيل اللي تساوي 4000 وات صح. كذلك يعطيني لو فاكتور دو بيسونس. دونك عطاني لو كوس في. لو فاكتور دو بيسونس est 0.85. دونك عطاني لو كوس في. كذلك يعطيني لو روندمون. دونك عندي روندمون اللي هو 0.87. الآن عندي مجموعة من الأسئلة. السؤال الأول l'intensité du courant absorbé. السؤال الثاني les pertes joules au stator. Donc maintenant les pertes joules en charge. Donc bien حسبنا les pertes joules en vide. Les pertes joules au rotor, le glissement et la vitesse de rotation, et enfin le couple utile. Donc هذا هو المطلوب مني. نجيهم سؤال بسؤال. نتمنى فقط ما نفوتش الوقت، راني في 6 دقائق صح. نبداو اخواني الكرام بلو كورون ابسورب. اذا اخواني الكرام انا واش عطاولي؟ شوفوا معايا مليح. انا نعرف بلي لا بيسونس، نبدل نكتب او نوار. لا بيسونس ابسوربي واش تساوي؟ تساوي لا راسين دو 3 يو اي كوس في. المطلوب هو نحسب لو كورون. اسكو نقدر نيتيليزي سات فورميل ولا لا؟ نشوف لي دوني اللي عندي. لو كوس في عندي سي 0.85. لا طونسيون عندي سي 380. طبعا هذه في لونسي دو ليكزيرسيس. السطر الاولى اللي قاعد اليمونتي با ريزو دو طونسيون كذا. راسي 3 راسي دو 3 سي كونستانت. تبقى لي لا بيسونس ابسوربي. اسكو نقدر، اسكو عندي لا بيسونس ابسوربي؟ ما عنديش، مي انديريكتومون عندي. علاش عندي؟ لأنه تذكروا إخواني الكرام أنه في المجموعة نتاع لي دوني اللي عطاو لي هذا لا بيسونس اوتيل وعطاو لي لو روندمون. كلنا نعرفوا بلي لو روندمون واش يساوي؟ يساوي لا بيسونس اوتيل sur la puissance absorbée. Donc je peux calculer la puissance absorbée qui est égale à la puissance utile sur le rendement. Donc une fois عندي la puissance absorbée, نقدر facilement نحسب le courant تاعي اللي يساوي la puissance absorbée sur racine de 3 u cosinus phi. هذو قاعد يدوني عندي. كي نحب نزيد نديطايها هي la puissance utile sur le rendement sur racine 3 u cosinus phi. De cette manière إخواني الكرام راني قدرت نحسب لو كورون ابسوربي. السؤال اللي بعده هو لي بيرت جول او ستاتور. طبعا لي بيرت جول او ستاتور اون فوا عندي لو كورون حسبته، لي بيرت جول او ستاتور راح يكونوا 3 sur 2. قلت لكم علاش 2. لا ريزيستانس لو كورون او كاري اللي حسبناه. وهكذا أيضا جاوبنا على السؤال هذا. الآن لي بيرت جول أو روتور. هنايا نحتاجو شوية تفصيل. بيرت جول أو روتور. نفتح صفحة جديدة. إخواني نرسم لكم لو بيلون دو بيسونس باش تقدروا تفهموني كيفاش راني نخمم وكيفاش راح نحل هذا السؤال. لأنه لو تخزر التمرين بدون بيلون دو بيسونس وكأنه تحس بلي عندك معطيات ناقصة. تبعوا لي إخواني الكرام. كلكم تعرفوا لو بيلون دو بيسونس بلي عندي لا بيسونس ابسوربي
ندير الالوان باش نكونوا واضحين. راح نخسروا منهم لي بيرت فير ستاتور ونخسروا لي بيرت جول ستاتور. وراح نطيحوا اخواني الكرام، راح نطيحوا في لا بيسونس الكترومغنيتيك. لا بيسونس الكترومغنيتيك بدورها نزيدو نضيعوا اشياء، نضيعوا لي بيرت فير روتور، ونضيعوا لي بيرت جول روتور، ونضيعوا كذلك لي بيرت ميكانيك، باش في النهايه اخواني الكرام نطيحوا في لا بيسونس اوتيل. لو كان نحب نستخلص لا فورمول تاع لا بيسونس اوتيل منا، لا بيسونس اوتيل واش تساوي لا بيسونس ابسوربي الكبيره كاع ناقص واش ضيعنا لي بيرت، ناقص كل لي بيرت اللي ضيعناها، اللي هما البيرت فير ستاتور زائد البيرت جول ستاتور زائد دونك هذه وهذه زائد البيرت جول روتور هذه نحوس عليها زائد البيرت فير روتور زائد مانيش عارف ولا عندي ليسباس ولا ما عنديش دوماج زائد البيرت ميكانيك. معليش نفاصيها نخدموا حاجه واضحه ومليحه افضل، ما نخدموش في الضيق، نجي نكتبها له. لا بيسونس اوتيل واش راح تساوي لا بيسونس ابسوربي ناقص واش خسرت انا؟ خسرت البيرت جول ستاتور زائد خسرت البيرت فير ستاتور وخسرت البيرت جول روتور هذه نحوس عليها، وخسرت البيرت فير روتور وخسرت البيرت ميكانيك، هذو كلهم خسرتهم. لا بيسونس ابسوربي اللي ابسوربيتها من الريزو، ثم بديت نضيع واش ضيعت في ستاتور واش ضيعت في الروتور الى وصلت لا بيسونس اوتيل اللي استقبلها للروتور. لهنا عندي ايبوتيز تعرفوها من الكور وهضرنا عليها، انه دائما راح نيجليجو لي بيرت في الروتور، هذه دائما نيجليجوها، دونك هذه تخلصنا منها. الباقي كلهم دي دوني. لا بيسونس ابسوربي حسبتها مقبل بلو روندمون بلا بيسونس اوتيل. لا بيسونس اوتيل عندي بيرت جول ستاتور حسبتها، بيرت فير ستاتور حسبتها من فونكسيونمون افيد، والبيرت ميكانيك هي نفسها بيرت فير ستاتور نو سوبوزون ايغال. Maintenant, il est facile de calculer les pertes fer, les pertes جول روتور، لأنه كل شيء راه موجود، بحيث أنه نقدروا نكتبوا أنه البيرت جول روتور واش راح تساوي؟ لا بيسونس اوتيل نجيبها منا، لا بيسونس اوتيل تعاود ترجع من دونك لا بيسونس ابسوربي ناقص هذه تكون بالناقص تجي منا بالبلس ناقص لا بيسونس اوتيل ناقص واش بقى لنا هنايا من البيرت فير ستاتور والبيرت جول ستاتور والبيرت ميكانيك. وهكذا إخواني الكرام، عفوا جاتني على بالي جات في معليش نديروها لهنا هكذا باش تشوفوا واش كتبت. إذا لا بيسونس ابسوربي ناقص لا بيسونس اوتيل ناقص لي بيرت هذوك اللي كاين. بهذه الطريقة نقدر إخواني الكرام نتحصل على لي بيرت جول أوروتو. صح، نعاود نرجع الصورة هذه منا باش تكون الأمور واضحة، ديما راح نكتب على اليسار. الآن المطلوب هو لو غليسمون اي لا فيتاس دو روتاسيون. هنا نستعمل خاصية
لو غليسمون إخواني الكرام جي لا فورمول تاعو واش هي لا فيتاس دو سينكرونيزم ناقص لا فيتاس دو روتاسيون على لا فيتاس دو سينكرونيزم. اسكو نقدر نستعمل سيت فورمول مانتونون؟ ما نقدرش، ما عنديش لي دوني. اصلا لا فيتاس دو روتاسيون الي دوموندي. اذا نلجا لفورمول واحده اخرى. انا نعرف باللي لا بيسانس الكترومagnétique تساوي بيرت جول روتور sur le glissement. دونك نقدر نحسب لو غليسمون ا كونديسيون تكون عندي لا بيسانس الكترومagnétique. مانتونون كيفاش نحسب لا بيسانس الكترومagnétique؟ نحسبها من البينو هذا. نعاود نرسم لكم وحده، نعاود نرسم هذيك لابارتي برك ما نعاودش كلش. لا بيسانس الكترومagnétique قلنا واش نخسرو البيرت جول ستاتور ونخسرو البيرت فار ستاتور هكذا باش نجيبو، ونخسرو البيرت mécanique pour obtenir la puissance utile. ايضا نقدر نستعمل طريقه واحده اخرى. نعرف بلي لا بيسانس ابسوربي كي نخسر بيرت جول ستاتور ونخسر بيرت فار ستاتور، عفوا هنا روتور ياك غلط، هنا روتور غلط. كي نخسر بيرت فار ستاتور بيرت جول ستاتور تجيني لا بيسانس الكترومagnétique. ايضا نقدر نستعمل هذه في لو بينو. طبعا ممكن الواحد تبحر شويه، نرجع لكم. ممكن نستعمل هذا لابارتي. هذا لابارتي واش تسمح لي نكتب اخواني الكرام؟ هذا لابارتي بالخصوص تسمح لي نكتب بلي لا بيسانس الكترومagnétique شكون هي لا بيسانس ابسوربي ناقص لي بيرت اللي خسرتهم، ناقص البيرت جول ستاتور ناقص البيرت فار ستاتور، وهذو لي دو دوني عندي. دونك ولات عندي لا بيسانس الكترومagnétique، وحسبت في السؤال اللي قبله البيرت جول او روتور. دونك نقدر نحسب فاسيلمون لو غليسمون. هذا بالنسبه للسؤال تاع الغليسمون. قالت لنا اخواني لا فيتاس دو روتاسيون. لا فيتاس دو روتاسيون اصلا انا عندي لو غليسمون اخواني الكرام، عندي لو غليسمون يساوي لا فيتاس ناقص لا فيتاس دو روتاسيون، عفوا غلط، لا فيتاس دو سينكرونيزم ناقص لا فيتاس دو روتاسيون على لا فيتاس دو سينكرونيزم. ندير هذه في هذه تجيني ان اس موان ان تساوي جي ان اس. نقدر نجيب ان اس منا وندي هذه منا، دونك تجيني ان تساوي موان ان تساوي جي ان اس موان ان اس. دونك ان تساوي ان اس موان جي ان اس. ان تساوي 1 موان جي فوا ان اس. طبعا ممكن تسقسيني على لا فيتاس دو سينكرونيزم، نقول لك عندك لو نومبر دو بير دو بول. دونك انت عندك ما تنساش بلي عطاونا 50 هرتز. دونك لا فيتاس دو سينكرونيزم ان اس راح تساوي هذه 50 فوا 60 على نومبر دو بير دو بول. نومبر دو بير دو بول عطاوه لنا تيترابولار. دونك اي فوا عندك نومبر دو بير دو بول تقدر تحسب لا فيتاس دو سينكرونيزم. راك حسبت لو غليسمون من في لا كيسيون اللي قبل هذه، وبالتالي تقدر فاسيلمون تحسب لا فيتاس دو روتاسيون. اتونسيون برك التحويلات راديان بار سكوند تمشي مع راديان بار سكوند، والتور بار مينوت يمشي مع التور بار مينوت.
وشنو هو السؤال اللي بقى لنا لو كوبل اوتيل. لو كوبل اوتيل اخواني الكرام بسيط جدا. انا عطاولي في لينونسي ديكزيرسيس لا بيسونس اوتيل اللي على بالنا كلنا بلي تساوي لو كوبل اوتيل فوا لا فيتاس دو روتاسيون. طبعا هنا لازم تكون بالراديان بار سكوند، مش كيما مقبل يسوفي برك تحتفظ بالوحدات كيما راهي باش ما تناقش. الان مادام لا بيسونس بالوات، الوات هو جول سور سكوند، دونك يمشي مع راديان بار سكوند. دونك هنا لازم تحول لا فيتاس تاعك راديان بار سكوند. الريزولتا اللي لقيتو اذا خدمتو بالراديان بار سكوند هذاك هو، سينو تحولو للراديان بار سكوند. لا بيسونس اوتيل c'est une donnée bien dans cet exercice. La vitesse حسبناها من la question précédente, donc facilement تقدر تحسب le couple utile اللي هو la puissance utile sur la vitesse بالراديان par seconde. إلى هنا إخواني الكرام وصلنا إلى نهاية هذا التمرين. نتمنى إن شاء الله نكون فدتكم. إلى تمرين آخر إن شاء الله. استودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.